Bonjour, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, nous avons étudié la leçon de poésie diction de l'oral. Bon, je vais lire le texte et je vais expliquer en arabe. L'oiseau futé الطائر الذكي. À quoi bon me fracasser, dit l'oiseau sachant chanter ou chasseur sachant chasser qui voulait le fracasser. واحد الطائر قال شنو الهدف اللي ضربتيني. انا راني كنعرف نغني ولكن الصياد كيعرف غير يصيد ويقلينا، يقلي الطيور زعما. Si tu me fais trépasser, chasseur, au cours des sujets, tu n'entendras plus chanter l'oiseau que tu pourchasser. وهذاك الطائر قال الصياد قال له عافاك خليني نمر زعما ما تصيدنيش، والا راك غادي القلب ديالك غادي يولي ذابل زعما دابل، وعاوتاني ما خليتينيش ندوز ما غاديش نغني لك شي اغنيه، وما طاردنيش عافاك زعما ما تتبعنيش وتبقى تضربني. Mais le chasseur très froissé dit à l'oiseau tracassé, je n'aime pas la musique et tire un coup de physique. ولكن هذاك الصياد كان مستأزمة معصب دي à l'oiseau tracassé. قال هذاك الصياد قال لهذاك الطائر انا مراني ما كيعجبونيش الاغاني، وهو يطلق فيه ضربه بالرصاصة. Le chasseur manque l'oiseau qui s'envole et qui se moque. Le chasseur se sent bien saute et l'oiseau lui fait la neige. من بعد هذاك الصياد حس براسو انه ضيع هذاك الطائر، افتقدو. هذاك الطائر اللي كيطير بعيد وكيضحك، هذاك الصياد افتقدو، وهو يشعر هذاك الصياد بحال يحس براسو انه حماق وما عندوش العقل اللي قتل طائر بريء وباقي صغير. وهذاك الطائر قبل ما يموت كان غضبان من هذاك الصياد، وهادشي علاش كان هذاك الصياد غضب. Après tout, dès le chasseur, j'aime beaucoup la musique. Moi aussi, dès le siffleur, se perchant sur le physique. ومن بعد هادشي كامل هذاك الصياد قال انا راني كيعجبوني الاغاني، كيعجبوني الاغاني وكيعجبني الصف، حتى انا راني باغي ندير هذاك الصفير ديال الطيور زعما نصفر بحال الطيور. سوبر شون سور لو فيزيك. ومن بعد قاصلو في هذيك البلاصه اللي جرحوا فيها وصافي. غادي ندوزو لجو كومبرون. d'après le titre de recueil à qui s'adresse ce poème. قالك من خلال العنوان ديال الصورة بينا هاد القصيدة لمن موجهة زعما واش للشباب ولا لهذا. غادي نشوفو هنايا. قالك كلود روي enfant تاسك. هنا enfant تاسك زعما الاطفال. الاطفال المهم هادشي هادي كتعني الاطفال. اذا غادي نديرو سو بويم سادريس à les enfants. هذا النص موجه للاطفال. Deuxième exercice, que vous faire le chasseur à l'oiseau. زعما شنو بغا يدير هذاك الصياد، شنو بغا يدير لهذاك الطائر. Le chasseur veut faire fracasser l'oiseau. الصياد بغا يضرب بالقرطاس هذاك الطائر. غادي ندوزو لا troisième exercice, que répond l'oiseau du chasseur. قالك باش جاوب هذاك الطائر، باش جاوب هذاك الصياد. L'oiseau répondra au chasseur si tu me fais trépasser. هذاك الطائر قال الصياد قال له خليني ندوز، خليني زعما ما تاذيني ما حتى شي حاجه وخليني نمشي بحالي. غادي ندوزو لا quatrième exercice. Le chasseur touche-t-il l'oiseau qu'est-ce qui le montre. قالك زعما واش هذاك الصياد قاص هذاك الطائر زعما واش دار له هكا بيديه. كيسكي لو مونطر شكون اللي كيبين هادشي. وي راه قاص فيه زعما الصياد قاص في هذاك الطائر. سوبر شون سور لا فيزيك. هذاك اللي كيبين انه قاصو. سوبر شون سور لا فيزيك انه قالوا لنا في الاخر ديال البويزي
بلي انه هذاك الصيد قاص الطائر في البلاصه اللي ضربوا فيها في الجرح اللي كان عنده. ها هي وي سوبر شانس سور لا فيزيك. غادي ندوزو دابا لا 5e exercice. Comment se comporte le chasseur à la fin du poème. قالك باش حس هذاك الصياد في الاخر ديال هاد القصيده. لو شاسور سون بيان سوت. هاد الصياد حس بانه حمق، وشعر بلي انه حمق وما كيعرفش يتصرف. ها هي مكتوبه لنا هنايا لو شاسور سون بيان سوت. باش قتل هذاك الصيد، باش قتل الطائر، حس بالحماقه. Le chasseur se sent bien sot. غادي ندوزو la 5e exercice. Le mot physique n'existe pas. Pourquoi le poète l'utilise-t-il. قالك هاد الكلمة فيزيك ما كايناش، وعلاش هذاك الشاعر استعملها. Le poète utilise le mot physique pour unifier la rime. هذاك الشاعر استعمل هاد الكلمة ديال فيزيك باش يوحد القافية. في الاخر كتكون هذيك ك باش زعما تبقى ك فهمتوا، باش يوحد القافيه. غادي ندوزو دابا l'exercice 7. De combien de strophes est composé ce poème. شحال من مقطع قد هكا، بحال هادي قد هادي مقطع كيتسمى هادي مقطع. كاين في هاد النص الشعري. هنايا لو بويم اي كومبوزي 5 ستروف. عندنا 5 ديال المقاطع. ها هو المقطع الاول، المقطع الثاني، المقطع الثالث، المقطع الرابع، المقطع الخامس. غادي ندوز دابا l'exercice 8. Combien de vers y a-t-il dans chaque strophe. شحال من سطر في كل مقطع. هنايا عندنا il y a 4 vers dans chaque strophe. عندنا 4 ديال الاسطر في كل مقطع. ها هما 1 2 3 4 في هذا المقطع، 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 1 2 3 4 في هذا المقطع. عندنا il y a 4 vers dans chaque strophe. غادي ندوزو دابا l'exercice 9. entoure les rimes. زعما دور على هاد القافيه. ها هما عندنا هنايا في هاد السطر الاول سي، ثاني تي، كلهم مهم كيتسموا قافيات. سي تي سي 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 شي تي سي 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 ك ك ك ك اور ك ك اور ك. المهم غادي ندوزو دابا l'exercice 10. Découpe les 2 premières vers en syllabes. Que remarques-tu. غادي تقطع هادوك جوج ديال الاسطر الاول هادو، غادي نقطعوهم المقاطع بحال هنايا وحده. هاد غادي نديروها بوحدها، كو غادي نديروها بوحدها، بون بوحدها. و كو remarques-tu. شنو كتلاحظ. ها هي انا قطعتهم المقاطع. quoi bon me fracasser dit l'oiseau sachant chanter. غادي نعطيكم واحد الملاحظه. je remarque que les 2 premières vers en syllabes n'ont plus de sens. كنلاحظ بلي ان هادوك جوج ديال الاسطر هادو اون سيلاب باش حولناهم، باش درناهم في مقاطع، ما عندهم حتى شي معنى. هادي هادي كوا ما عندهمش معنى، خصهم يبقاو كما هما. غادي ندوزو دابا j'applique et je transfère. Premier exercice. Lis la première strophe plusieurs fois jusqu'à ce que tu arrives à la dire correctement. قالك غادي تقراو هادوك جوج ديال المقاطع الاول. هاد المقطع اللي فيه 4 ديال لي فيغ، وهذا المقطع الثاني اللي فيه 4 ديال لي فيغ. غادي تقراهم بزاف ديال المرات حتى تبقى تعرف تقراهم مزيان. Deuxième exercice. Lisez la poème à 3. L'un fait le chasseur, le deuxième l'oiseau et le troisième l'onateur. قالك غادي تقرا هاد النص، غادي يقراوه 3.
الاول غادي يكون الصياد، الثاني غادي يكون الطائر، والثالث غادي يكون الراوي. دابا غادي ندوزو لا troisième exercice. mémoriser les deux premières strophes. قال لك غادي تحفظوا هاد جوج مقاطع هذا وهذا. غادي ندوزو دابا الجو ميفالي. Et je bien articuler les mots aux sonorités difficiles. قال لك واش هذوك الكلمات الصعابين نطقتيهم بشكل جيد. غادي تكتب oui ou non. Et je bien respecter la musicalité des poèmes. واش احترمتي الموسيقى ديال القصيدة. oui ou non. Et je bien mémoriser la première strophe. واش حفظتي المقطع الاول بشكل صحيح. ما voix a-t-il été audible. واش كان الصوت ديالك مسموع مزيان. المهم دابا غادي ندوزو لوطخ باج ديال ليكري. غادي الدرس ديال اليوم هو ديال ليكري. غادي يجي ان تكست اغيم. غادي ندوزو دابا لهاد التكست. غادي نشرحو لكم هاد البتي تكست. غادي نشرحو لكم en arabe. Chaque soir, notre ami Omar rentre très tard. Il passe son temps à s'amuser avec des amis de Douar qu'il fait tard ce sacré Omar. قال لك هذاك الصديق ديالهم عمر كان ديما كيجي المنزل ديالهم متاخر بزاف، وكان كيقضي المعظم ديال الوقت ديالو في اللعب والمرح مع دوك الاصدقاء ديال الدوار. كيل فيتار سو ساكري عمر. قال لك هذاك عمر بحال ديما متاخر ومدلل زعما مفشش. غادي ندوزو جو كومبرون. quelle remarque fait tu serres les mots en rouge. شنو كتلاحظ في هذوك الكلمات اللي باللون الاحمر. المهم غادي نوريكم الملاحظه ديالي. je remarque que les mots en rouge se répètent par le même son. كنلاحظ بلي ان الكلمات اللي باللون الاحمر هادو الصوت ديالهم في الاخر كيتعاود. هاد بحال دابا عمر طاغ كيتعاود هذيك الصوت، هذيك الحرف الاخر كيتعاود. عمر فتار سوار. المهم كيتعاودوا. هذه هي الملاحظه ديالي. comment appelle-t-on ces sons qui se répètent à la fin du mot. شنو كيتسموا هاد الاصوات اللي كيتعاودوا في الاخر ديال هاد الكلمات. مهم ها هي. deuxième exercice. Les sons qui se répètent à la fin du mot appellent la rime. هادوك الاصوات اللي كيتعاودوا في الاخر ديال هاد الكلمات كيتسموا القافيه. غادي ندوزو دابا الجابليك et je transfère. premier exercice. répartissez-vous en groupe de 4 ou 5 élèves. غادي الاستاذ ديالكم غادي يقسمكم لواحد المجموعات فيها 4 ولا كل مجموعه فيها 4 ولا 5 ديال التلاميذ. deuxième exercice. choisis un sujet et une rime. غادي تختار واحد الموضوع وواحد القافيه. troisième exercice. rédiger ensemble un petit texte avec une seule rime comme dans l'exemple ci-dessous. On veut inspirant de l'illustration en utilisant les mots suivants. قال لك غادي تصوبوا مع بعضياتكم واحد النص بحال هذا اللي الفوقه، وغادي ديروا فيه قافيه وحده. هي هذه قافيه وحده، ما غاديش ما تبدلوا. بحال هذه فيه قافيه وحده غ ماشي بحال هذا فيه سي ك. مهم. وقال لك غادي من بعد غادي تشوف هاد الصوره، غادي ديرها مع هاد الكلمات، وغادي تصاوب واحد النص وفيه قافيه وحده، ولكن كيتبع لهاد الصوره وهاد مع هاد الكلمات. المهم انا صوبت لكم واحد النص. المهم ها هو غادي نقراه وغادي نشرحه لكم. dans la fête de l'année des hommes et des femmes fardis sortent sur une montagne enneigée et dansent des danses rythmiques et les hommes montent des chevaux
bien alignés, et il y a des cavaliers enturbannés qui chantent sur la scène creuse. قالك في الحفلة ديال السنة كيخرجوا الرجال والعيالات كيخرجوا الرجال والعيالات يرقصوا هذا في واحد الجبل في شي جبل فيه الثلج بزاف. كيخرجوا يجلسوا في شي جبل مثلج وكيبداو يديروا الرقصات الايقاعيه. والرجال كيركبوا على واحد الاحصنه زوينه. il y a des cavaliers enturbannés وكاينين واحد الوحدين كيديروا واحد العمامه واحد الطاقيه في راسهم كي شونط سور لا سين كروز وكيطبلوا في البندير. المهم صافي هذا هو لو تكست اللي صوبت لكم وضفت فيه هذوك الكلمات اللي كانوا هنا. الكلمات اللي كانوا هنا ها هما غادي نوريهم لكم. هنا عندنا فام فاردي ها هي فام فاردي. دونس ريتمي ها هي دونس ريتمي. كافاليير انترباني ها هي كافاليير انترباني. مونتاني اونينجي هي. cheveux bien alignés ها هي cheveux bien alignés. المهم صافي هو هذا هو التكست اللي صوبت لكم. اللي بغى يدير بحالو ولا واحد يبدلو ماشي مشكل. المهم غادي ندوزو دابا جو ميفالي اي جو بيان ريسبكتي لا كونسين. قالك واش تبع التعليمات اللي قالوا لك كاملين. الا كان وين غادي تدير علامه هنا الا كان غادي دير علامه هنايا. هادشي اختيارك الشخصي حيت كل واحد شنو غادي يدير. اي جو بيان utiliser un seul غير واش استعملتي غير هذيك القافيه الوحده في هادو. وي او نو مون تكست est-il cohérent واش هاد النص ديال واش قلبتي النص ديالك ولقيتي انه عنده شي معنى. وي او نو بون هذا هو الدرس ديال اللغه ليكري ديال اليوم. ما تنساوش لا عجبكم الدرس ما تنساوش ديروا لايك للفيديو وتشتركوا في القناه باش يوصلكم كل جديد و allez au revoir et à demain إن شاء الله.